الكانون ايمج بروجراف برو 1000 هي معدة طباعة منتجة احترافية من الطراز الأول. لما نخاطب المحترفين في الطباعة لازم نتكلم بمواصفات اللي توضح المعدة ديت بتتميز بإيه عن غيرها. أولاً هي بتطبع بهد واحدة. طب دي ميزة ولا مش ميزة؟ أنا في رأيي دي ميزة قوية جداً، لأن البرينترز المنافسة ممكن تقسم الأحبار اللي موجودة في المكنة على أكتر من هد، فبالتالي بتحتاج من وقت للتاني إن يحصل هيد ألاينمنت، إن التو هيدز ينزلوا الدروبس بسينكرونايزيشن سليم ويكملوا بعض بشكل سليم. دايما بيكون في بداية الشغل النتيجة جيدة، لكن من وقت للتاني ممكن يحصل شيفتنج في مكان كل هد وتحتاج إعادة تظبيط، وفي أحيان كتيرة التظبيط دوت ما بيتمش بمعرفة المستهلك، لكن لازم يتم بمعرفة مركز صيانة متخصص، وده يترتب عليها عطلة. الألوان بتاعتها تتميز عن الموديلات التانية إن فيها سبيشال إنكس فيما يخص الألوان، مش بس الأطياف. يعني فيها كارتج مخصصة للون الأحمر، فيها كارتج مخصصة للون الأزرق، فده يخلي الألوان وخاصة عشاق اللاندسكيب واللي بيصوروا الشروق والغروب والزهور والمهرجانات والألوان اللي فيها حيوية أكتر، البرينتر دوت متصنع علشان يخدم الفئة دي من الناس. طبعا بالإضافة إلى أن كفاءتها عالية جدا في الأبيض وأسود، لأن فيها أقدر أقول 4 أسودات، فيها الفوتو بلاك، فيها الماد بلاك، فيها الجراي، فيها الفوتو جراي. فوتو جراي يعني درجة من الرمادي أفتح من الرمادي التقليدي، وده يفيدنا جدا لما نكون بنطلع صور فيها تدرجات من الرمادي، وخاصة طباعة الأبيض وأسود. وطبعا المات بلاك إنك مميز جدا جدا علشان نقدر نستخدمه لو بنطبع على خامات أساسا مات، فبيطلع صورة بكفاءة عالية جدا. البروجراف برو 1000 معدة مناسبة جدا للسيرفيس هاوس، مش بس ان واحد غاوي تصوير يقدر يجيبها في بيته زي فئات تانية، لا هي ممكن تتحط في استوديو، لانها بتطبع اب تو مقاس A2. ال A2 اللي هو 42 سنتي في تقريبا 60 سنتي وان شيت، وممكن كمان من في فيدنج اوبشن تاني موجود فيها انها تاخد شيت اطول من كده، فممكن تطلع بيها صور بانورامية بكفاءة عالية جدا. طبعا زيها زي الفئات الاحترافية في البروجراف برينترز بتاعت كانون، فيها اللي أنا شايفه أهم سر في أسرار نجاحها، وهو الكروما اوبتمايزر. هو الحبر الشفاف، الحبر رقم 12 اللي موجود، اللي بيعالج عيب البرونزنج، فبيخلي الصور الملونة تبدو أكثر تشبعا، والصور الأبيض وأسود اللي مطبوعة على خامات ساتن سيمي جلوسي سيمي مات وجلوسي تظهر بمنتهى النقاء وبمنتهى التشبع وبدون العيب اللي موجود تقريبا في جميع البرينترات المنافسة اللي هو البرونزنج. بالنسبة لأي سيرفيس هاوس مش بس مهم ان انا اوفر له البرينتر اللي يدي جودة عالية ومساحة كبيرة up to A2، لكن مهم ان انا اوفر له القدرة الجامدة على الانتاج. ميزة البرينتر دوت انه بياخد ال 12 كارتريج، كل كارتريج 80 ملي لتر، ودوت يخلينا نطبع عدد ضخم جدا. 80 ملي لتر في ال 12 كارتريج يقدر يطبع معرض كامل لمجموعة كبيرة من المصورين بدون اي توقف وبدون اي عطلة. وبرضه نرجع للميزة الجامدة جدا في البرينتر دوت عن المنافسين، ان الهيد بتاعته يوزر فريندلي في التغيير، وفيها ميزة في بعض المعدات التانية بتحتاج تدخل مننا، لكن هنا بيتم بشكل تلقائي من المكنة، وهو ان لو حصل ان اثناء التشغيل اي نوزل من دول اتسدت، مش هيحصل باندنج، مش هيحصل خطوط بيضة نتيجة لان في نوزل ما نزلتش حبر، لا في على طول فوتو سيل في الهيد بتقرأ اثناء الطباعة، وهي من نفسها بتلاحظ فورا ان في نوزل مسدودة، وفورا بيتم استبدال النوزل ديت بالنوزل اللي جنبها علشان تحل محلها لغاية ما يجي وقت التنظيف، من غير ما تعطل الطباعة او تطلع شغل معيب
وطبعا احنا المحترفين لما نطلع شغل معيب عارفين دي مشكلة شكلها ايه. اولا سمعتنا ممكن تتهز عند العميل، ممكن مع كميات جامدة من الشغل صورة او 2 يكون فيهم عيوب يتسلموا للعميل يكتشفهم في المعرض او في مكانه بعد ما يروح، ودي هتبقى سيئة جدا في حقنا، وده ما ينفعش يعني نتعرض لموقف صعب زي دوت. البروجراف برو 1000 بال11 لون بلس كروما اوبتمايزر لما يحصل الكاليبريشن المظبوط، ومن اهم مزايا البرينتر دوت ان فيها بيلت ان كاليبريتور. المكنه عندها القدره انها تنزل حبر على الورقه اللي احنا مركبينها وتبرفورم كاليبريشن، وبعدين فيها فوتوسيل يقرا الالوان ديت ويحدد البروفايل علشان يضمن استمراريه اللون، ان هو قدر الامكان يطلع متماثل حتى لو طبعت نفس الملف في وقت مختلف على خامات مختلفة. فدي من اهم مزاياها انها ممكن تعمل كاليبريشن للالوان وتطلع صور اقرب ما تكون الى الالوان الاكثر تعقيدا اللي مش بنحصل عليها غير في البانتونز والالوان المعقدة اللي هي بيقال عليها في انواع تانية من الطباعة السوليد كالرز. هي صحيح البروجراف برو 1000 معدة ديسكتوب، يعني المفروض انها بتتحط على المكتب، لكن وانا بشيلها من علبتها علشان احطها على المكتب لفت نظري وزنها الضخم. ما هياش برينتر هينة، هي فعلا معدة صناعية. فلما قريت في المواصفات لقيت وزنها يتخطى 30 كيلو جرام. لما بصيت في التفاصيل التقنية بتاعتها لقيتها معمولة من شاسيه من الصلب. طبعا شاسيه من الصلب بالحجم دوت يديها الوزن المتعمد دوت لطبعة عندها القدرة انها تطبع مقاس A2 اللي هو تقريبا 40 في 60 سنتيمتر في 4 دقايق فقط. معدات تانية لو أخف من كده ممكن يحصل اهتزازات أثناء الطباعة، وخاصة مع السرعة ما تخليش النوزلز ال4 بيكوليترز ديت تنزل في مكانها فتدي صورة مش بالشاربنس المطلوبة من المحترفين. فالبادي بتاعها متصنع يتناسب مع سرعتها، يتناسب مع الهد عرضها أعتقد 3.4 سنتيمتر، فبتكون بتطبع بسرعة عالية. فهي تحس انها منظومة متكاملة من الوزن من السرعة من الكفاءة، كلهم بيخدموا بعض علشان تاخد اعلى جودة ممكنة. حاجة مهمة للفنانين الفوتوغرافيين والناس اللي ممكن يكونوا بيطبعوا على خامات مش بس فوتوغرافية، لكن لو في شيت زي الكانفاس، لو في شيت زي المات، زي الكوتون بيبر، الناس اللي بيبيعوا اعمال فنية. أنا ممكن أكون فنان محترف طبعت صورة 30 في 40 سنتيمتر أو أكبر أو أصغر، والمكنة طبعا تستحمل لغاية A2. عملت صورة وبعتها. الشخص اللي اشترى الصورة هو اشتراها علشان بيقتني عمل فني دفع فيها مقابل. فأنا من الأمانة إن أنا لما أديله صورة، الصورة لازم تستمر، لازم هو يقتنيها وتعيش معاه ولونها ما يتغيرش. وأنا فوجئت إن من ضمن مواصفاتها إن الأصباغ بتاعتها مضاف ليها السيليكون أويل، تديها مقاومة جامدة جدا من الكراكينج، الحبر فيه إلاستيسيتي عالية، تديها مقاومة أكتر من غيرها في الخدوش من غير ما اديها أي كوتنج لللامينيشن. كفاية أو الكروما أوبتمايزر لو نوع الخامة اللي أنا بستخدمه محتاج الكروما أوبتمايزر. أهم امتحان للطابعة الملونة هو طباعة صورة أبيض وأسود، لأن الأبيض وأسود مش بس بينزل من الحبر الأسود، هو بينزل من كل الألوان مع بعضها. فاستخدام الحبر الأصلي مع البرنامج الأصلي بينزل عدد متوازن من الدوتس يديك التونات بشكل مظبوط. أنا بشجع جدا كل مصور محترف وكل واحد مهتم بجودة صوره وكل واحد بيحترم فنه وبيحترم المشاهدين بتوعه إن هو يقتني برينتر حجمه مش ضخم، إمكانياته عالية جدا على نفس كفاءة البرينترز الأكبر والأعلى سعرا بكتير، إنه يطبع صورة. لو أنت بتطبع صورة لاندسكيب هتحس إنك في المشهد، لو أنت بتطبع صورة إنسان هتفتكره وهتحس إنك بتكلمه. هي فعلا تجربة جميلة، أشجعكم إنكم تجربوها بنفسكم.